الغزالات ديالي، حبيبات ديالي، الميمات، الخوت، الخواتات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. حبيبات ديالي، اليوم غنشارك معكم واحد الحاجة غزاله، واحد الفرحة دايرينها لي العائلة ديالي، وغنشارك معكم كل شيء ملي وصلت العيون. وقولوا لي كيفاش جاتكم الاطلاله ديالي بالملحفه صحراويه. نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم هذا الفيديو ويكون في حسن الظن ديالكم ويكون خفيف على قلوبكم، وتاخذوا واحد الفكرة اخرى عليا على ان المناطق صحراويه. وهذه دابا غندير لكم فيديو نتكلم بالصحراويه. المهم حبيبات ديالي، ما تزابيوش، انتم معايا. نتمنى يكون خفيف على قلوبكم هذا الفيديو وينال اعجابكم. حبيبات ديالي، ها هي المفاجاة، يعني حوليه وعتروس غادي تذبحوا لينا اليوم، يعني عند الوالدين مشينا عندهم. شوفوا الفرحة وفرحوا بالطريق اللي جابتكم. انتم سمعتوا كلشي بلا ما نكمل لكم انا. والله تهلاو فيها وديروا لها الله وخدموها وعاونوها ودعموها تزيد لقدام ان شاء الله. البنات ديالي، شوفوا الدجاج اللي عند الوالد، شوفوا شحال كاري اليوم واحد الحوش. هاد الدجاج عنده واحد البيض، ما عرفتش انا سميت هاد الدجاج. هانتو شاركت معاكم كاع الحوايج الزوينين ديالي. العود ديال الوالد عنده 3 العودان. غنشارك معكم العود ديال ولدي وسيم. وقف وسيم هنا. العود ديال من وسيم؟ دور وجهك. ديال من العود؟ هذا شاري الوالد الوسيم، شاري لي هاد العود ملي كان صغير. شو تبارك الله قداش ولا ما شاء الله عليه. جاي لعندي وانا خالع. الثالث البنات، شو تبارك الله حتى هو كيفاش داير مقلق، دور وجهه علينا مقلق مالك. العود الرابع ما شاء الله، هذا باقي صغيور، يلا مولود ماشي بزاف، وباقا مو حتى هي تبارك الله ما شاء الله. بنات، هاد البلاصة حتى هي فيها الجمال، يعني هاد البلاصة كاينينها بزاف ديال الناس، كلها حاط الحوايج ديالو، كلها حاط العودان ديالو الجمال. شو تبارك الله ما شاء الله. هانتو خيتي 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 كي تشوف شو الصغيورين، كاين الام والبو والوليدات جوج. يعني ها العود الاخر. نتمنى ينال اعجابكم هادشي، تشاركت معكم هادشي بسيط وغزال، لان هاد البلاصة البنات كبيرة. و ديالي الحولي الثالث تبارك الله ما شاء الله غزال، قرونو مسكين سخفان كيتسنى النوبة بحال ذبحوا الاخرين وغيذبحوا حتى هو ان شاء الله. الحبيبات ديالي دابا كنتسناو فيهم كيتذبحوا، دابا كنتسناو كيتذبحوا فيهم، سلخوهم. اي واحد العجاج، واحد العجاج ما شاء الله، خير ربي، الدنيا مضبه مضبه مضبه. هانتوما شوفوا على الملحفه، مبغاش تقعد يا خيتي، والله لا ما باغا تقعد. تعال شوف تعالي. الحبيبات ديالي دابا جالسين كنتسناو هنا، دخلوهم كيذبحوا فيهم، كنتسناو هنايا. ولكن اليوم واحد الجو ما شاء الله، يعني الضبابه ديال الغبرة تبارك الله. اش غنقول لك، داكشي ديال الله، اش غنقول لك، داير راسي كنتعاود. المهم نتسناو نسالي وغادي نشارك معكم كاع هادشي اللي فرحوا بينا العائلة ديالنا، الوالدين، خواتاتي، ونتمنى ينال اعجابكم يا ربي. وقولوا لي كي جاتني الملحفه مع العجاج، والله ما قدرت نقادها صراحة. يلا انتم معايا ما تضبيوش. وبعد ما ذبحنا ورجعنا البنات، دابا دوشت، نشفت شعري، جلسنا مع قلت لكم العجاج كاين، ودابا راه كيشويو، وغادي نشارك معكم كل حاجة خطوة بخطوة. كاع هاد الفاكانسه ديالتي في المغرب نشارك معكم. ما تديوش البنات على الصوت ديالي، لان الصوت ديالي مع هاد الغبرة هادي ومع هاد الرملة راكم عارفين مع الحساسية كيمشي ليا صوت. المهم ما تزعبيوش، نتمنى هاد الفيديو يعجبكم بهادشي كامل. شاركت معكم فرحه مع عائلتي، مع والدي وخواتاتي. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. بعد ما ذبحنا وقادت الوالدة الشوا وكلشي، ما صورتوش معكم مع جوج ناس. ايوا الطبق اللي دارت لينا في العشاء شوفوا كيفاش داير، واعر واعر. دارت لينا جوج كتوفه في الفران بهاد les plats، هذا بهاد البلاطو كامل بسلطه، شي حاجة واعرة. هادشي الشوا البنات كنت بغيت نشاركو معاكم، ملي جاو عندنا شي ناس ما قديتش نصور، هذاك الشيء علاش. صراحة كداز كلشي زوين، الذبيحة داز زوينة، اللحم جا زوين، الشوا جا زوين، كلشي جا زوين. وفي العشاء دارت لينا هاد الطبق هذا، شو كيدير كيحمق البنات. ونتمنى لكم شهية طيبة ليا وليكم ولجميع المسلمين يا ربي، وبصحتي وبراحتي وبصحتكم وبراحتكم. وما تزابيوش نكملوا معاكم هاد الحولي. والبنات اش غنقول لكم، عرفتي بغاو يطيبوا كلشي في نهار واحد، في نهار واحد. يا البنات حمقتني، قالت لي غناكل غير انا وياك هاد البلاطو كامل، قلت لها ويلا لا ناكلو انا وياك. واحد بنت اختي ما شاء الله غزاله. ايوا الحبيبات ديالي ما تزابيوش تنكمل معاكم الفيديو باش ما يجيكمش طويل. الحبيبات ديالي الطبق اللي دارت لينا في الغدا شاركت معكم ديال العشاء، حيت الفيديو ما سديتوش، ونتمنى ينال اعجابكم. شوفوا كيفاش دارت لي تفريشه بالروز، ماشي الروز يعني بحال السفه. وهذا راه الفخذ ديال الحولي.